عيان عيان عيان. سميتو بيلي. يلا فرحتي ونصتي شوية، يلا ارا بابا ديك الصينية وسير لهي وبكي بشوية باش ما يسمعوكش الجيران، ولا عرفتي اش دير نعس، هذا احسن حل. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، مبروك علينا كاملين، البطولة في الجيب المعلم، البطولة الذهبية، ليفركوزن ولا ارسنال ولا جميك، وترى الراجا دا معلم وبالرجوله هذا راه موضوع اخر، خاصنا الصينية الذهبية نستاهلوا كمكافاه لهذا ال parcours التاريخي واللي صعيب يتحطم، ارقام قياسية كتهرس قدام الراجا، ترى زيمباور ووليداتهم مالك دختي. شوفوا بلا ما نزيد نطول عليكم نبداو الفيديو ديالنا، ولكن بلاتي شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم في الفيديوهات باللايكات كومونتيرات وال partage، شكرا لكم بزاف والله. ولكن بلاتي عاوتاني بغيت هذا الفيديو يتفرقع ديال بصح باللايكات والكومونتيرات، يلا بينوا ليا حاجة اخرى، عندي لكم واحد ال cadeau في الاخر الفيديو غادي يعجبكم، ايوا كملوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا شنو هو هذا ال cadeau. واش بالكم في هذا ال marketing؟ خدمة نقية. ضحك معكم، تستاهلوا كل خير. ويلا دابا مرحبا بكم عند خوكم ديما راجا، مرحبا بكم فيديو جديد. السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في فيديو جديد، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اصلا كلشي بخير وعلى خير دابا، كلشي النشاط والزهو، ال moral تاقى بالسقف وطالع للسما. اول حاجة نبداو بها كالعادة الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قبل كلشي واخا فرحانين وناشطين ما فيها باس نتفكروا دوك الناس اللي في فلسطين والسودان، الله يكون معاهم، الله يحميهم، الله يحفظهم، والله يجعل النصر ان شاء الله حليف ديالهم، والله يرحم الشهداء ديالهم يا ربي، ان شاء الله النصر قريب. اطول 6 العشيات سنيتها في حياتي، درت فيها كلشي. المشكلة هي ما دانيش نعس بالليل وفيق في الصباح، فقنا صلينا فطرنا خرجنا تفرجنا مشينا صلينا الجمعة رجعنا تغدينا تفرجنا عاوتاني والو ما بغاش تجي هاد 6، خرجنا عاوتاني ومازال ما بغاش تجي، وعييت والله الا عييت، حسيت براسي كبرت في نهار واحد. وصلات 6 وال stress طلع للسما، الخلعة يديا بداو كيقفقفوا، ما قادر حتى نكتب في clavier، ماتش لاعب وال stress كيزيد. المهم بدا الماتش باستحواذ من الراجا، ضغط كبير دايرينو في نص ال terrain ديال وجده، لعابه داخلين هايجين، كره شادينا تقريبا بشكل كامل. اول فرصة جات من عند النفاتي اللي مع شد الكره ما فكرش كادرا على ال poteau حبس الجول، تبعات الكره ديال بالعمري اللي دخلها زوينة في الارض تلقى لها défenseur خرجها. ضغط كبير دايرينو الراجا، كره مع كتضيع كتقطع، عاصرين في نص ال terrain ديالهم، الراجا مازال مكملة باللعب اللي دخلات به، كانوا وصلوا لل carré في شحال من مناسبة ولكن بدون نتيجة، غير كندخلوا بكره بلا حتى شي تاثير على ال poteau، بحكم ان وجده مبلاصين واحد ال quart اللور، كلشي راجع. اكثر فرصة ديال البيت في هاد ال mi-temps الاولى للاسف تزقلات، corner تلعب ضربه الزرهوني بالراس تلقى لها اللعاب باش هابطة من السما، خرج لها خلفي قدام poteau، ضربه طيارة ضربها كاراتي ماشي حتى كره. عقلوا على هاد الفرصة مزيان. فرصة اخرى من جديد من corner عاوتاني هاد المرة ديكاجات défense باش جاية باش رجع بوزق بواحد ال paquet زوينة، كان خاص غير ال cadre ال poteau، وانا مهبط راسي تلعب corner على غفلة، تسونطر تهز على خفيف حيد الجول من يدو وضرب البيت الاول. قفزت من بلاصتي بالخلعه، انا اصلا كنت مستريسي وساهي من الفوق وما كنتش كنشوف التلفازه، سمعت لي ديك وليه في ودني مصمكه. الحمد لله 1-0 الراجا، خفيفي الله يعطيه الصحة، البيت اللي ضيع ها هو ماركة، برافو عليه، صح الغلط في الوقت الصحيح. الحمد لله رجعنا النفس بهذا البيت، رجعت الروح وخفاف ال stress. وسط هذا الشيء كامل جات اللقطة ديال خفيفي البطل ديالنا اللي ماشي غير ضرب البيت الاول وريح، وقال لهم بلاتي والله تنخلص الفالطه ديال الكاراتي، وجاب لينا بيلانتي من الفوق، الحكم رجع للفار وفعلا صفر بيلانتي، الجول حتى هو ضربه ب croisé ومازال كيغوت. بوزوق الهداف ديالنا تقدم الكره وبكل هدوء ضربها ال poteau، الله يعطيه الصحة، 2-0 معلم. المكانة تهزت وليا وترى المغرب كامل تهز، سيروا احتفلوا الله يعطيكم الرضا. وبلاتي بلاتي نرجع لواحد اللقطة، الحكم غادي ل point penalty، ضربوا لي على النفاتات كيدير وعاصر على كره كيعزم عليها، والله حتى امجن اللعاب واعر واعر. وحتى قبل ما يضربوا بوزوق déjà هو احتفل وسالا. على هاد الانغام والاجواء الزوينة سالات ال mi-temps الاولى ديال الماتش المصيري باحسن واجمل طريقه ممكنة، الحمد لله. بدات ال mi-temps الثانية بضغط ديال الراجا، التغيير اللي كان في هاد ال mi-temps هو وجده خرجوا من ال quart ديالهم، بداو الفرص من عندنا بجوجهم من نفاتي، الاول حط ليه الزروني passe carrée ساهله طيارها، والثاني سونطراها متيريا، زعما يا اما تصدق هذه يا اما هذه وحده فيهم. فرصة اخرى عند الزروني، دريبلا اللعاب وجاب بيلانتي، وصافي بارك عيقتو والله الا عيقتو بزاف كاع. بوزوق تكلف بالباقي وضرب البيت الثالث وال doublé ديالو في هذا الماتش. اللعابه اعتذروا للجمهور الوجدي وبداو كيصفقوا لهم، لقطة زوينة الصراحة. وجده فاش خرجوا بداو الفرص كينزلوا بحال الشتا، الراجل اللي خرجتي تلعب معاه راه تقتلك، الفرص كيتزادوا وحتى الزقل خدام. بولكسو تزقل وحده بعد ما سقالي النفاتي والزروني ضيع وحده، تعطل باش يعطي passe carrée لبوزوق، بغى يعطيه الهاتريك ولكن dommage. الضغط ديال الراجا قل والاستحواذ زاد وبدات الدقة دقه معلم تحت انغام اولي اولي. اودي لعبوها كيما بغيتو دابا، لعبوها حتى بيديكم. وبقى الحال على ما هو عليه حتى تلقى الحكم الصفاره ديالو، احسن صفارة في هذا الموسم، صفارة ديال نهاية الموسم، صفارة ديال الختام، ديال المسك الختام. الرجاء champion du Maroc، بطل المغرب بكل الجداره والاستحقاق، بطل المغرب ارقام قياسية كبيره، zéro خسارة وعدد ديال النقاط عمرو تسجل في البطوله. اسير اخوانا راضي عليكم. وبلا ما نساو ريمونتادا متورخه، فرحه دقيقة سرحنا، فرحه رجعت الدوخه، كلشي طاق من الدوخه هذه، تتغير الخصوم والدوخه كاينه والو والله لا تزقلتها معلم. كخلاصه الختام ديال البطولة الحمد لله والشكر لله كان مسك الختام بعد parcours استثنائي وغير مسبوق. الحمد لله درع البطولة مشى اللي ديال اللي كيستحقوها، اللي تقاتلوا ولعبوا بنفس طول الموسم بالرغم من كاع العراقيل اللي دازوا علينا، ماشي بحال اللي بغاو عطينا الهضرة والتصاور. شوف اخويا هاد الاحتفال والله ما يبقى عندك، وشحال تقول شحال تبيع، كنتي غدير ثمن مزيان نقضيو دابا نيت، ما تفاهمناش لوحو في افيطون ولا عطاك الثمن ديك الساعة الله يربح. تحية الربان الالماني مستر زيمباور، احسن مدرب في المغرب وقال حتى في l'Afrique كاع. الحمد لله ثقت فيه شخصيا من اول نهار، والاخوان القدام عاقلين مزيان على هذا ال plan، والحمد لله بتوفيق من الله الثقة ديالي وديال الجمهور فيه ما مشاتش خلا. ها النتيجة ديال الثقة. تحية كبيرة للمكتب اللي حتى هما ساهموا في هذا القرار وما بغاوش يسمعوا لواحد الفئة ويصيفطوا المدرب، وانما حطوا يديهم معاه وثاقوا فيه حتى الاخر. اعلم من هو مدربي. تحية للعابه واحد واحد اللي داروا مجهود كبير بزاف، ما حطوش يديهم، موسم استثنائي يدخلوا به التاريخ، رقم قياسي صعيب بزاف باش يتحطم، موسم ذهبي بدون هزيمة، بطوله باعلى رصيد ديال النقاط، وموسم ذهبي من الفوق بدون هزيمة، 30 جولة بلا حتى شي خسارة. واش فهمتي حتى شي ماتش ما عشنا فيه احساس الخسارة، حتى شي ماتش ما خرجنا فيه ب zéro نقطة، تخيل. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تحية للعابه والله الا برافو عليهم، برافو كبيرة، برافو للاطقم، برافو للمكتب، برافو للمنخرطين، وبرافو ختامية للجمهور. كلشي ساهم في هذا الانجاز. حضري اسمحوا لي والله ما كنقدر نحبسها، كلشي ساهم فيه بالقليل وبالكثير، كلشي حط يدو في ظهر الرجاء ويدفع للقدام. الحمد لله الحمد لله ربي وفقنا نخرجوا بالنتيجة، ربي وفقنا وجازانا على الطريق الصعيبه والطويله اللي ضربنا، والحمد لله على هذه القصة الزوينة اللي كانت النهاية ديالها احسن واجمل. الحمد لله والشكر لله. ترى ال moral طالع السما لفوق، النشاط معلم. فهاد النهار الكبير عند الله حققنا الحلم اللي كان كيبان مستحيل للخصوم، ولكن من جهتنا كنا تايقين في فرقتنا، واخا كنا كنقولوا صعيبة ولكن ما كناش كنقولوا مستحيلة. توكلنا على الله وتقنا في راسنا وخدمنا وربحنا، والحمد لله جاب الله التيسير، حتى حاجة ما بعيدة عند الله. ديما كنت كنختم الفيديوهات ديالي بمقولة الله يدير لي فيها الخير، والحمد لله داكشي اللي كان وجا الخير. كنت كنقول نتقاتلوا عليها ونديروا جهدنا ونربحوا الماتشات ديالنا، وديك الساعة كانت مكتبه لينا ما كاين اللي يحيدها لينا، وفعلا كتب الله لينا وديناها. البطولة 13 معلم بالتمام والكمال والحلال، بطوله ذهبية ماشي حتى في الضياع. عزيزي الفراوي سير التحق بواحد الصديق في البحر كيتسناك، حتى هو راه مصيف ولكن من شهر جوج غيكون جاه الملال، سير من هنا توانسو وتفوج حتى انت شوية، حيد منك البكيه والحزن وصافي. بطوله مشات لك البطل بكل رجوله، وقال لكم بوزق وما تيقتوش، نقطة واحدة ما تبقاش ترعد، واكدها لكم الزروني كاع، قال لكم عندك تغلط ولكن ما كتسمعوش الهضرة. اس محمد والله ما تبقى بيدك خاوين، قدي معاك هاد القصريه لدوك الناس اللي معاك، ما تبقاوش بالجوع، العيد هذا حشومه الصراحة، يسالوا شهادة تقديرية على المجهود ديالهم صافي، ويلا غير حبيبي. تحية لدوك الدراري مساكن اللي واخا كانوا في ال terrain شجعونا عبر الهاتف، الله يحسن العوان، بعد المسافات كيدير مشكل كبير. الجسد في قنيطره والقلب في وجده. وختاما بالجمهور العالمي والاستثنائي اللي ضرب 700 كيلومتر باش يشجع فرقته في الختامية ديال الموسم، ومازال كتسنى 700 اخرى retour، وحتى هما ختموها باحسن تيفو بعنوان épilogue الخاتمة، الماتش بكلشي ديالو مسك الختام. تحية للجمهور الوجدي الحضاري، مع الاسف كنا باغيين تبقاو ولكن هذا هو القدر، hard luck وان شاء الله العودة عما قريب. ايوا الاخوان هنا نكون وصلنا للبلاكه، مبروك علينا كاملين. مشات انا السارح باقي من الصباح واقف، وبلا ما نوصيكم على دوك اللايكات، تهلاو في خوكم، تزاد الفرحة على الفرحة وصافي، ال moral دابا راه في السما. بالنسبة لل cadeau اللي قلت لكم الصراحة باقي ما قررتش 100% شنو غيكون، ولكن ال plan ديالو هو ان واحد فيكم غادي نختار ال commentaire ديالو هو اللي غيربح معانا. كنفكر يكون شي tenue ديال الراجل نصيفطو ولا شي plan اخر بحال هكا. المهم cadeau من الاخر، يلا اللي راضي عليه مو يربح معانا. يلا الاخوان كل واحد يخلي commentaire ديالو وبلا غش، مول ال commentaire غنتواصل معاه وغنعطيه الامان ديالو صافي. ناضين ايوا بينوا ليا، هاني كنتهلا فيكم، يلا تهلاو فيا حتى نتوما، ودوزوا عندي على انستغرام وفيسبوك غتلقاوني تما بلبلها دابا سير دخل من دابا حتى العيد، ما كاينش الراحة. وهذا مكان ما نساوش يدوز ثلاثة الحوايج، الصاله والعيدين الراجع عمرك تفرط فيهم. كان معكم خوكم ديما راجع البارح اليوم وغدا. مبروك علينا كاملين، الله يدوم فرحه، وديما كونوا على القاش.